السلام خوتي المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله، بصحة جيدة يا ربي. نتمنى خوتي يعجبكم الفيديو وتقبلوا عليا. هنا راه العشية البنات، قلت علاش لا ما نصورش مع البنات واحد الفيديو ونشارك معاهم داكشي اللي تندير. نتمنى يا ربي يعجبكم الفيديو وتقبلوا عليا، وما تبخلوش على اختكم ال like والاشتراك وشي تعليق زوين يحفزني باش نزيد للقدام. شكرا لكم بزاف اخوتي، شكرا لكم بزاف، شكرا على التعاليق ديالكم الزوينة اللي كتحفزني، تتخليو ليا تتحفزني باش نزيد للقدام. لهلا يخطيكم عليا اخوتي. هنا البنات راني عجنت المسمن، قلت علاش لا ما نصورش مع البنات واحد الفيديو. عجنته وخليته حتى طلق، يعني راني تنشكل فيه ولا تنصايف فيه كما كيقولوا. المهم البنات هانتوما معايا، بقاو معايا حتى الاخير. هنا العجينة ديال المسمنه البنات راني عجنت، درت فيه القمح، تنكثر فيه القمح، تندير غير شوية ديال الفورس ما تنكثروش، وجا زوينة البنات. المهم البنات تنشارك معكم غير اليوميات ديالي البسيطة، واخا تتكون شي حاجة بسيطة تنشاركها معكم. نتمنى يا ربي تقبلوا عليا ويعجبكم الفيديو، تابعوني حتى الاخير. ما تنساوش اخوتي تخليو ليا واحد like فضلا منكم وليس امرا. ما تنساوش اختكم من ال partage مع الاحباب والاصدقاء فضلا منكم وليس امرا. شكرا لكم بزاف والله يخطيكم عليا اخوتي. هنا راه العجينة تتقطع البنات، كثرت فيها القمح داكشي علاش، واخا هكاك البنات جا زوين، جا مورق. هنا بعد ما صايبت المسمنه البنات غادي ندوز نطيبو. نتمنى يا ربي تبقاو معايا حتى الاخير، يعجبكم الفيديو. شكرا للناس اللي انضموا للقناة ديالي، تنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا. شكرا لكم بزاف، شكرا لكم بزاف على التعاليق ديالكم اللي كتخليو ليا، اللي كيحفزوني باش نزيد للقدام. لا يخطيكم عليا خوتي. المهم هانتوما معايا غادي نطيب المسمن وغادي نشارك معكم داكشي اللي غندير للعشاء. المهم هانتوما معايا، بقاو معايا حتى الاخير.